بسم الله الرحمن الرحيم. ميادين ومجالات الإصلاح في القرآن الكريم. وميادين ومجالات الإصلاح في القرآن الكريم كثيرة متعددة، منها الإصلاح العام أو الإصلاح الشامل. يقول الحق تبارك وتعالى: فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إنا لا نضيع أجر المصلحين. وفي ميدان الإصلاح ذات البين يقول سبحانه وتعالى: وأصلحوا ذات بينكم. وفي مجال الإصلاح بين الناس أو إصلاح بين الناس، وفي مجال الإصلاح لليتامى وأعمال الخير والبر والتقوى. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. والمجال الإصلاح حتى داخل الأسرة بين الزوجين، إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. وفي مجال الإصلاح في مجال الوصية والإرث والتركة يقول المولى عز وجل: فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه. وهناك الإصلاح بين المؤمنين: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وهناك الإصلاح في حالة النزاع والقتال ورفع السلاح، فيقول الحق تبارك وتعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. وهناك الإصلاح المرتبط بالتوبة: التوبة إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا. وهكذا نجد أن ميادين ومجالات الإصلاح في القرآن الكريم متعددة وكثيرة ومتنوعة، وهي تومئ إلى أن المؤسسات القائمة على أمر الإصلاح يجب أن تتعدد وتتنوع وتكثر ويكمل بعضها بعضا. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.